اعتبره هو ما صور هال story هذا ورجع على سوريا، انت شو بيعرفك انه اتصل بعلي الديك ولا غيره؟ بس هو مع الاسف انه عم يتصرف بطريقة عفوية، هو مفكر انه الناس بتحب بعضها، انه نحن شعب بنحب بعضه. لا، هو طلع غلطان. نحن اول ما شفنا انه مع علي الديك فورا صار في هجوم، صار في انتقادات. ليش ومشان ايش وعلى ايش؟ وبس لهون نكون وصلنا نهاية الفيديو. اذا اول مرة بتتابعني، انا اسمي عبود السوري، السوري اللي ما فيه ينتمي للويل. انا طلعت وحكيت رأيي عن الشاب مشان لاني سوري هو وانا سوري، فما فينا ما ندافع عن بعض، ما بيصير هالكلام. لأي شخص انتقده هو حر بحياته. وانت يلي عم تحكي هلا بتحداك تحدي، اذا ما تلتين الخاطر الك ترجع على البلد، فبروك عائل وحاج تتنطوط بمقاطع